غزالات، لاباس عليكم؟ كلشي في امان الله. ايوا فيديو جديد البنات، غادي نديكم لواحد البلاصة زوينة البنات، كتعجبنا حنا العيالات. هو المعرض اللي كاين في كازا، المعرض ديال بن عمر، دار بن عمر، دار منطقة المعارف. منطقة المعارف راه معروفة، بن عمر معروفة. فيها البنات مواد ديال التجميل، شي حاجة bio. فيها البنات les accessoires ديال plaqué or، فيه المواد الغذائيه، فيه الملابس، فيه les accessoires ديال la décoration، فيه داكشي زوين البنات، زوين زوين زوين، غادي يعجبكم. هنا البنات كذلك تلاقيت مع الغزالة ديالنا المعروفة منى التاويل، حتى هي كتعرض المنتوجات ديالها. قلت لكم ها انتم شوفوا فيه حتى المواد الغذائية، شي حاجة bio، شي حاجة زوينة. كتعرفوا حنا العيالات عزيز علينا هذا الشيء. كي قلت لكم منى التاويل هنايا كدير اشهار لواحد السيد يمني كيدير داكشي الغزال ديال البخور. هذه المناسبة ديال ذكرى المولد النبوي، فسالوا على البنات، بقات له غير يومين ويسالي، فسيروا ليه ما غاديش تندموا. وكاينين الاثمنه غزاله البنات، اثمنه ديال الهبال. فنخليكم ونقول لكم فرجه ممتعة. ما تنساوش تعطيكم j'aime، اللايكات ديالكم، المشاهدات ديالكم. فرحتوني البنات في هذا الفيديو اللي درت لكم القصير اللي قبل من هذا، كان شوية ديال التفاعل. شكرا لكم بزاف بزاف، وكنتمنى لكم ذكرى مولد نبوي سعيدة بالصحة والسلامة ليكم ولوليداتكم ولكاع العائلات ديالكم، كلشي اللي كتمناو. هنا منى التاويل كترحب بينا، شوفوا الجليبه اللي لابسه تتحمق. الله يكبر بك واجيو عندنا. انسانه طيبة ورائعة. الحويجات ديال الطاليان. الى اللقاء، فيديو قصير. مع السلامة.